السلام عليكم خوتي، ابراهيم بسمي encore une fois من مونتريال. حبيت اليوم خوتي، حبيت نبعث la vidéo هذه spécialement les responsables تاع la DJS sportive de بومرداس باش نخبرهم، نقول لهم باللي mon dossier راه في المناجم وراه في ال bureau d'or تاع الولي، هذا من depuis 2018 و donc jusqu'à maintenant ما جاني تخبر. Enfin البارح جاني خبر وقالوا لي بلي comme quoi بلي dossier تاعي تعاود ال plan، تعاود كلشي. يا خوتي علاش هكذا؟ Ça fait la troisième fois نعاود في ال plan، عاودتو خطره، deuxième، troisième، troisième fois، وال plan هذاك ماهوش باطل، راه بدراهم، كما قالوا بدراهم، il coûte l'argent. علاش يا خوتي راك ديروا لنا كاع هكذا؟ علاش راك تعبوا فيا moralement؟ علاش راك تعبوني؟ انسان واحد يعني ماني صغير، راني نكبر وراني انا جاي باغي ندير حاجة لولد بلادي، نعاون ولد بلادي، وباغي كيما tant que sportif ولا tant que sportif international، كي انا كي عائلتي، كي خوتي كي ولادي. Normalement عندنا حقنا في بلادنا وعندنا حقنا. وانتم كتجروا فيا، تعبتوني كاع، تعبتوني moralement، تعبتوني يا خوتي. علاش هكذا؟ هذه بلادي الجزائر، احنا كرياضيين دوليين normalement حقنا تدوم لنا، حقنا تدوم، وانتم راكم كما الاخر. علاش يا خوتي؟ علاش؟ شحال من واحد من الابطال الملاكمين جاو عندي لكندا ومن الجزائر ووقفت معاهم، وشحال من واحد بعث ثاني، شحال من boxeur بعثوا ثاني من الامريكان جاو للجزائر وداروا مقابلات. انا ولد بلادكم، تلقاوني ونلقاكم. علاش تعبوا فيا يا خوتي؟ علاش تعبوا فيا؟ كل يوم انا مع les vidéos، الناس تضحك علينا وعائلتي يزعفوا عليا وصمت روحي في الفيديوهات. علاه يا خوتي؟ علاه؟ على كبري 70 سنه تقريبا، 70 سنة في عمري، normalement تعاونوا تساعدوني. انا كي طولوا لي على المشروع تاعي، يعني نكبر ماني صغير. واش ندير به انا دوك؟ انا كي تطولوا لي واش ندير به؟ علاه يا خوتي؟ علاه ديروا هكذا؟ علاش درنا في الشيء هذا؟ علاش تعبتوني؟ على vraiment تعبتوني يا خوتي. علاش؟ مش حق عليكم يا ربي. Normalement ولد بلادكم توقفوا معاهم. شحال من شاب من jeune، شحال من شاب من jeune مسكين اللي غرقوا في البحر، ماتوا في البحر. خوكم ابراهيم كيجي عندكم في هذيك la salle de sport هذيك باش نربي ولادكم، نربي ولاد. تلقاوني ونلقاوكم، تلقاوني ونلقاوكم. انتم تفدوني وانا نفدكم. انا برزقي انا نجي ندير لكم des salles بدراهمي. قلت انا نفتح صاله وفي سبيل الله، نعاون ولاد في سبيل الله. علاش تعبوا فيها؟ علاش تعبوا فيها؟ ولد الهضرة تلفت لي، انا تلفت لي يا خوتي. كل يوم بعد des messages من نيويورك، بعد des messages من الجزائر، بعد des messages من مونريال، partout، من فرنسا، partout. كل يوم نكتب لكم. راني من 1990 وانا عندي la grande، من 1990 وانا كل يوم نحلم بلي البلدية تمد لي قطعه ارض. كل يوم ما تبدوهاليش، تبيعوا لي بدراهم، بدراهمي، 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 نخلصها بدراهمي. وانا نحب البلدية parce que avec un prix symbolique. انا كنت نجم نشري من عند ال privé، ما نقول لكم مش عندكم. انا قيس روحي، انا حبيت ندير اتصال، حبيت ندير petite maison لولادي، ومن تحت الصاله دار ندير une salle de sport، وديك salle de sport هذيك نجيب لي matériel équipé من الخارج وندير وكما الاخر نعلم ولاد بلادي وندير تبادل بين الامريكيين وبين الامريكيين وبين الاوروبيين. علاش هكذا تعبوا فينا يا خوتي؟ علاش تعبوا فينا؟ شوف كل يوم، كل يوم، انا كل يوم نجي البلاصة هذه ونبقى نبكي ونشتكي. علاش هكذا؟ روحوا la page تاعي، دخلوا la page تاعي فيسبوك وشوفوا la page تاعي، شوف فيسبوك، شوفوا خوكم ابراهيم. لكن حاشا اللي ما يستاهلش. كان واحد دار كيما خوهم ابراهيم يتفضل. شوفوا درت انا عبر العالم. شوفوا الشخصيات اللي علمتهم ولا اللي خدمت معاهم، دون كينغ والممثل هذاك فان دام، كلهم لحقت ال niveau تاعي اللي قاعد نتعامل معاهم. يا ربي علاش بلادي تحقرني؟ علاش تحقرني؟ علاش تحقروا فيا؟ تحقروا فيا، حقرت لي la famille تاعنا، حقرتوا خويا، حقرتوني انا، حقرتوا ولدي. علاش يا monsieur le ministre؟ علاش يا الاخت سواكري، سليمة السواكري، سواكري يا اختي، قلت لي يا عمي ابراهيم نعاونك، هكذا تنحى عليا. عارف بلي انت مرا حديديه، انت مرا تاع الميدان، وانت شاطرة وانت كل شيء ونبغيك. لكن علاه هذا تديروا لي عراقي كيما هذا؟ علاش واحد اجنبي تعطوا له، واحد مسكين ولد بلاد de souche تحرموه؟ علاش يا خويا؟ علاش يا خوتي؟ علاش يا خوتي هكذا؟ علاه؟ انا ولد بودواو، انا ولد بودواو اصل، ولد بومرداس. والله العظيم، والله العظيم غير حلفت، والله العظيم غير حتى نموت، حتى نموت والله العظيم ما لاشي ب les vidéos، والله كل يوم هكذا. tant que حقرتوني و tant que ما تقوليش حقي، والله العظيم حتى الممات، حتى المات وانا هكذا. وما سمحلكمش عند ربي، والله ما سمح لكم، والله ما سمح لكم عند ربي. بس لا حقار، حقارين، حاجة اللي ما تسلاش، حقارين، تحقروا واحد البلاد مسكين، حقرتونا. هذوك العباد هذوك اللي راهم يديروا، اللي راهم يقطعوا في البلاد، اللي راهم يخربوا في الجزائر عبر الفيسبوك، عبر يقطعوا في الجزائر. هذوك تعاونوا معهم. واحد مسكين اللي باغي يدخل بلادو صافي وباغي يبني بلادو، تخلقوا له في بيبان. علاش تخلقوا له في بيبان؟ علاش؟ واش درت لكم انا؟ واش درت؟ قولوا واش درت لكم؟ وليدي ممثل، ممثل، ضربونا، حقرونا، هربونا في طريق، وهربونا، هربنا من الجزائر على اجل الفن وعلى اجل ال sport. حرقوا لي الصاله تاعي في بودواو البحري، هملوني، هملوني في بومرداس ثاني. دخلت معايا واحد يعاونني، يعطيو لي لعب لي برجيه، والحق اللي كيف nationale. يا صاحبي علاه يا ربي، علاه، على الحقره هذه، علاه، على الحقره هذه، على الحقره هذه. انا الشيطان يا خوتي. شوفوا لخوكم ابراهيم وما تحقروش، فهمت؟ انا خوكم ابراهيم، انا كل الجزائر، كلكم خوتي، والله غير بالعدو بعدويا، بالمليح بالعدويا، والله العظيم كاع عند ربي خوتي، عند ربي ما عنديش فرق، والله ما عندي. وانسان سموح، انا سموح، اللي حقرني انا نسامح له عند ربي، ما تخافش، والله مسامح له. حقروني بصح مسامح عند ربي، معليش، فهمت؟ انا اخ، انا اخوكم مسلم، تاع ربي، نصلي تاع ربي، ما حتى داروا لي عراقيل اكون سامحين عند ربي، ما تخافش، فهمت؟ اش غنقول لكم؟ ظلمتوني يا خوتي، والله ما خلتونيش، هبلتوني، ما خلتونيش بعقلي. علاش هكذا؟ علاش؟ علاش حتى وليت نحل الناس اللي تاكل فيها بالراحة، قاعدين بالراحة يا صح، وانا كان niveau de troisième degré، niveau de troisième degré en 1985 يا ربي، en 83، صافي يا ربي، en 83، 1983 كان عندي درجه الثالثة في الملاكمة وفي ال musculation وفي ال côté physique، وديبلوم جبتو من لايبزيك، من لايبزيك تعرفوا تاع الأندية. واليوم يا خوتي نطلب رحت لكندا، تكون روحي في كندا، درت un diplôme في كندا، كونت روحي لبلادي، ولاد بلادي، تخلقوا لي البيبان. كل يوم كاين حاجة جديده، كل يوم كاين حاجه، كل يوم بدل هذه، كل بعد كواغط هذه، بعد هذه، بدل هذه، دير plan هذا، عاود plan هذا، دير plan هذا. علاش يا خوتي؟ علاه؟ علاه؟ درت plan d'architecte، هذاك ال plan، هذاك ال plan، علاش نعاودوا؟ علاش نعاودوا؟ علاش نعاودوا يا خوتي؟ علاه؟ فهموني علاه، علاش نعاودوا؟ فهموني علاش يا خويا؟ علاش تحكم بلي ما توليش ندير projet؟ عطوني يا خويا قطعة ارض تاع 4 ارات، 3 ارض، خليني نجي نبني دار لولادي وندير salle sport، تاع sport تاعي تحت في الدار تاعي ونريح tranquille، نقعد في داري وندلف في ولادي في داري. ما نسحقش le terrain تاع 15 ار ولا 14، ما نسحقوش يا خويا. عطوا لي petite ارض تاع 4 ares، ça me suffit، 3 ares ولا 4 ares، ça me suffit. هذا ما كانش منكم والو. وبيعوا ماشي باطل، بيعوا لي يا خوتي، بيعوا لي بالسومه تاع بلادي، كما نقولوا هذا كان prix symbolique، فهمت؟ بيعوا لي يا خوتي، ما نشطى فيكم باطل. ربي يهديكم وربي يهدينا ان شاء الله يا ربي العالمين. وان شاء الله يا ربي المسؤولين يسمعوا هذا النداء تاعي، وهذا النداء تاعي يعني كما نقول اخر، حشمت روحي وبهدلت روحي بالفيديوهات. لا غالب يا خوتي، سمحوا لي باك، سمحوا لي يا خوتي، سمحوا لي باك، راني مقلق وراني غرش برك من قلبي، طاب قلبي خلاص، ما طاقش الى محمد رسول الله. انا من خويا، كي خويا تعبوه مسكين، الفيزا ما طاولوش الفيزا، خويا تعبوه، وليت كي المهبول، ما كذبتش عليك، خلاص انا من خلاص ما حكمتش روحي. نهار خويا مسكين qualifié في les Jeux olympiques، صحابه راحوا لباري، هو ما عملوش بالفيزا ثم خلاص، ثم déclenchيت وقلت انا بلي ça y est، انا ما بقاش ال pardon، خلاص نمسك البازكا وندير الفيديوهات في الغربه، يسمعني الوالي ويسمعني ال ministre ويسمعني الرئيس تاعنا، فهمت؟ parce que حقارين حقارين، حاشا اللي ما يسلاش. عندنا بلادنا، عندنا رجال، عندنا ان شاء الله رجال اللي نسحقهم ان شاء الله في المستقبل. هم جايين شبان ان شاء الله اللي يفدوا بلادنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله هذوك اللي bras cassés كاع لوحهم برا، خرجوهم برا. اللي ما عندوش بلاصتو لوحوا برا. يا عباد الله، ما عندكم كما قال الاخر. شفت انا صاله عباد الله، ring مقطع، bâche مقطع. نجي تما، انا نجي ندير كما الاخر contre les salles. اردهم منورات les salles، ردهم منورات، والله غير ردهم منورات les salles. عيب يا صاحبي، عيب عيب. هاي يا خوتي، سمحوا لي واحد اسم يخرج من الموضوع. وربي يحفظكم، وربي ان شاء الله يهديهم ربي ويهدينا ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي. السلام عليكم خوتي، bye.